محمد علي رجل سابق لعصره. محمد علي راجل جه من بره مصر، تحديدا من ألبانيا، وحكم مصر لمدة 43 سنة. هذا الحاكم عمل حاجات كتيرة لمصر، حاجات كتيرة استثنائية. محمد علي هو لقطة في أرشيف أو ألبوم التاريخ المصري. محمد علي حاكم استثنائي، محمد علي رجل سابق لعصره. أهلا بكم. والتاريخ بيقول محمد علي رجل حكم مصر من 1805 ل 1848. هذا الرجل جاء من خارج مصر وامتاز بصفات معينة جعلت منه الرجل الأكثر شهرة ولمعان في النصف الأول من القرن التاسع عشر في مصر ومحيطها الإقليمي بل والعالمي، عندما أرادت القوى الكبرى أن تقوض هذا المشروع النهضوي لذلك الرجل الذي حكم مصر في هذه الفترة. محمد علي رجل لم يأتي مع الاعتذار في اللفظ من جماع بشوات، وإنما رجل عصامي بنى نفسه بنفسه واستطاع أن يحقق، وهو لا يعلم اللغة العربية، استطاع أن يحقق ما لم يحققه الكثير من الحكام الذين سبقوه أو الذين أتوا من بعد. ولذلك يعد محمد علي حاكم استثنائي لمصر، حاكم استحق بجدارة أن يكون هو منشئ مصر الحديثة أو مؤسس مصر الحديثة. محمد علي استطاع أن ينهض بالاقتصاد المصري، الزراعة والصناعة والتجارة وجميع النشاطات الاقتصادية. استطاع أن يؤسس صحافة في فترة لم تكن الصحافة منتشرة فيها في عالمنا الشرقي. استطاع أن يؤسس جيش أو قوات مسلحة بأقوى الأسلحة، حتى أنه استطاع أن يواجه الجيوش الأوروبية التي كانت قد بلغت مبلغا عظيما من التقدم في العدة والعتاد. محمد علي أيضا استطاع أن يؤسس لما يسمى في يومنا هذا بالتدريب، فأرسل البعثات إلى أوروبا. هذه البعثات كانت بمثابة كورسات أو دورات تدريبية للمصريين ينقلوا الخبرات الأوروبية أو الخبرات في الدول التي بعثوا إليها إلى مصر. وهذه البعثات أتت بثمارها في عهد محمد علي وفي عهد خلفاء محمد علي، فنرى رفاعة الطهطاوي ونرى علي مبارك ونرى غيرهم ممن استطاعوا أن يؤسسوا مدارس بعد محمد علي، ومنها المدرسة الثانية لتعليم البنات في 1863 وغيرها ممن جلبوا هذه الخبرات من الخارج أو من أوروبا. محمد علي أيضا كانت لديه نظرة استخباراتية، هذه النظرة كان يطبقها حتى على أولاده، لا للتجسس عليهم وإنما لمعرفة سلوكياتهم وتربيتهم. فهو لم يكن مصابا بالوسواس أو المرض، وإنما كان رجلا حكيما عاقلا يراقب أفعال وسلوكيات أبنائه لكي يربيهم التربية السليمة. فخرج من صلبه إبراهيم باشا الذي أطلق عليه بعض المؤرخين نابليون الشرق، بما أوتي هذا الرجل من قوة في البدن والتفكير والتكتيك والخبرات الحربية والعسكرية. وحقق لوالده نصرا مؤزرا استطاع من خلاله في سنة 1832 أن يزلزل عرش السلطان العثماني، ويرى السلطان العثماني قوائم عرشه وهي تتزلزل من وطأة حملات إبراهيم باشا على الشام. لو قدر لإبراهيم باشا أن يواصل حملاته التي أوقفها محمد علي بنفسه لكان قضى على الدولة العثمانية أو على السلطان العثماني في ذلك الوقت. ومن هنا فمحمد علي حاكم استثنائي لمصر، محمد علي حاكم سابق لعصره، محمد علي مؤسس مصر الحديثة، محمد علي هو لقطة مشرفة في أرشيف أو ألبوم التاريخ المصري الحديث.
لو بصينا لإنجازات محمد علي في النشاط الاقتصادي، الزراعة والصناعة والتجارة، هنلاقي من أهم الحاجات اللي عملها محمد علي في النشاط الزراعي حفر الترع وإقامة الجسور والمنشآت، ومن أهمها القناطر الخيرية طبعا، اللي سهم كتير جدا في تنمية الزراعة في مصر وخاصة في الوجه البحري. كمان أدخل الكثير من النباتات الجديدة مثل نبات النيلة الهندية التي استطاع تدخل في الصناعة بعد كده. وفي التجارة استطاع محمد علي أن يحتكر الكثير من المحصولات والتي جاء ثمارها أو أتت بثمارها في العائد بتاعها أو الميزان التجاري الذي أصبح لصالح محمد علي في تلك الفترة، كان لخدمة مشروعه القوي وهو إقامة قوات مسلحة أو إقامة جيش مصري قوي في ذلك الوقت. في الصناعة أقام محمد علي الكثير من المصانع التي خدمت مشروعه أيضا السياسي ومشروعه الحربي، فكانت هذه المصانع لخدمة القوات المسلحة التي أنشأها، وكانت أيضا الفائض اللي كان بيفيض من تلك المصانع كان بيستخدمه الشعب المصري أو المواطنين العاديين. فمثلا أقام محمد علي في منطقة فوة مصنع للطرابيش ليصنع زيا للجيش المصري على غرار الجيش الذي أنشأه السلطان محمود الثاني في اسطنبول في 1827. وهذا المصنع كان يصنع حوالي 600 طربوش في اليوم، وعندما كانت احتياجات هذا المصنع تزيد عن حاجة الجيش أصبح الطربوش يباع للمواطن المصري العادي، ولمدة 100 سنة بعدها كان الطربوش هو غطاء الرأس أو الزي الرسمي في تغطية الرأس للمواطنين المصريين جميعا. هكذا نجد أن محمد علي لم يأتي ومصر كانت فراغ أو خاوية، ولكن مصر كان فيها تعليم، كان فيها صناعة بس صناعة يدوية. إنما اللي عمله محمد علي هو أن جاء بالماكينة الأوروبية وحدث الصناعة على أسس حديثة، وبذلك استحق محمد علي أن يكون مؤسس مصر الحديثة. إذا اتجهنا إلى التعليم فإن محمد علي أيضا عمل تعليما أو أنشأ تعليما موازيا للتعليم الأزهري. وهنا بقى المعجزة التي جاء بها محمد علي، أن محمد علي جاء بهرما مقلوبا في التعليم. فمن المعروف أن التعليم يبدأ من النشء ثم يصل إلى التعليم الجامعي أو التخصصي أو المتخصص، لكن محمد علي بدأ بالتعليم هرما مقلوبا، فبدأ بما يشبه التعليم الجامعي، فأسس مدرسة الألسن التي أصبحت بعد ذلك مع التطور هي مدرسة الترجمة وكلية الألسن، وأسس مدرسة المهندس خان التي أصبحت كليات الهندسة أو كانت نواة لكليات الهندسة في مصرنا المعاصرة، وأسس كليات الطب وغيرها التي أصبحت نواة لكليات الطب الحديثة في وقتنا الحاضر. من هنا تأتي معجزة محمد علي، أن محمد علي رجل استثنائي استطاع في أقل من نصف قرن وضع مصر في المقدمة، استطاع التأثير في محيطه الإقليمي، استطاع التأثير في العالم كله في تلك الفترة. عندها خافت القوى الأوروبية من اشتداد نفوذ محمد علي ووجود رجل قوي في الشرق، وهي تتقاسم كلها الرجل المريض أو رجل أوروبا المريض الدولة العثمانية، فخافت أن يكون هناك رجل قوي في الشرق، وبدأت في تلك الفترة في تقويض مشروعه الذي قوّد بمقتضى معاهدة لندن. لكن محمد علي ذلك الرجل العصامي الذي لم يصله اليأس يوما ما، استطاع في الفترة من 1840 إلى 1848 الاهتمام أو تكملة الاهتمام بالزراعة المصرية وتكملة الاهتمام بجميع المنشآت التي أنشأها، وكان رجلا حتى وهو طاعن في السن وأكبر من 80 في العمر، كان رجلا دائما يستيقظ مبكرا، دائما يدعو حشمه وخدمه الموجودون في الديوان حوله أن يعملوا ويعملوا ويعملوا. تحية لهذا الرجل الذي نستطيع أن نقول أنه قدوة لنا، قدوة لكل من يريد أن يعمل، قدوة لكل من يريد أن يسير في الدرب الصحيح وفي درب النهضة من الشعوب ومن الحكام. وهكذا هي حكمة التاريخ.